السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم لمار من فيديو جديد. فاليوم راح يكون فيديو عن نحنا راح نكون حريات اليوم كامل. فيا واضح اني انا مرة مو مجبور على هذا الفيديو، واضح ليه ولا حاجة. المهم ان احنا قلنا راح نجيب ذولي معانا تحدي، وقلت ما ينفع نحن الحال بس، عشان كذا جبنا شخص كبير معنا. واضح خلاص انت تسكت. فانا رحت اليوم شريت ملابس الحريات طبعا، موجودة فوق. واضح اني انا دوم شريتها. احس يعني الصراحة من زمان التحديات. والله من جد. ننزل هذا طبعا حقتي انا، وهذه حقت فالي. يا ابوي خلاص غير التعبير وجهك ذي. اوف تمام. هم هذه الفال هنا للبنات اللون الموفي، اللون الزرقاء للأولاد. اوكي بس كذا، بس ناقص لنا احنا ناخذ الملابس معانا ونروح هناك. يلا نروح. A few moments later. اوكي جايز، وصلنا هنا. فلازم لا أحد يسألني ليش كيف انا امشي وانا لابس ذا الشيء، ما ادري كيف. بس المهم ان احنا وصلنا وراح ننزل تحت البحر. طيب شيل هذا اللي على راسك. صح والله نسيت. صبر. تحتي. اوكي يلا. والله الصراحة اسف لنفسي الصراحة، وربي ان شكلنا مرة يموت من الضحك، وانا حاسة ان رجولتي ضاعت يا اخي. بلا رجول يا اخي، خلاص لازم تتحمل عشان التحدي بس. اوف ربي، حتى انا الصراحة يعني انا مرة مستحي من نفسي. انت ما ادري كيف تمشين كذا طبيعي يا اخي خلاص. شيخ احمد خلاص. القوى والجسم يصفى. شيخ احمد خلاص. عليك بجرعة. شيخ احمد. اوكي خلاص يلا ننقز. طيب من اللي راح ننزل؟ انا انا راح انزل مع الاولاد، انت تنزل مع البنات. تمام اوكي تمام. صبر يلا. ايش شاب السمك دي. المهم يلا تعالوا انتم بوي هات. المهم انت راح نمشي بدل انت خذ لك ولد بنت، انا باخذ ولد. اوكي يلا ننزل. الله المهم انا بنقز الحين وانا بنتظرك. اوكي شوي كنت استعجلت على طول نطيت. ما ادري، انا حاسه ان وجهي مره مو باين، بس بذلني ما يلا عادي. سلك خلاص يا اختي، يا مسلمة لك سنة انت فوق. خلاص متى تنزلين؟ شو تلبس ونزل. بوي يا اختي عجلي. اوكي خلاص نازل الحين. لحظة نسيت اقول لك، الاكسجين هذا وينه؟ اكسجين. اذا ما في اكسجين احنا يعني اذا كنا بننزل تحت الموية معناته احنا بنموت، صح؟ فعلا. صح نسيت والله. اسمع يا فادي، انت شو اسمه، روح اجيب الاكسجين من هناك. لحظة تبغى اروح اجيب الاكسجين بالمنظر هذا؟ بالله تتوقعين انا بروح بكامل قواي العقلية اروح هناك؟ يا ابوي روح بس. اسمعني، انت راح تضطر انك تروح باللبس ذا، عشان اذا يعني رحت بملابسك العادية راح تخسر التحدي. فالمهم انت روح هناك. طيب هاتي لي الخوذة اللي هناك ذي. ليه؟ عشان اروح فيها. طيب لحظة. امسك يلا امشي توكل. يلا ماشي تمام. اوكي جايز، انا مرة متوتر، فجبت الخوذة دي الاحتياط عشان لا بين وجهي واتفتش قدام العالم. فجبت هذا الشي معه. let's go. صح انا ما اقدر اتنفس داخل الحوض، بس يلا. صح ان شكل الحين مرة يضحك، بس عاد لازم انا مجبور عشان اتحدى. يلا يا اخوي صديق، هلا في حاجة؟ نعم. صح. مين اللي يلبس ساعة تحت الماي؟ ساعتي ضد الماي. هذا كيف سمع؟ خلاص نكمل. لحظة هذا مين الحين؟ وش المنظر هذا؟ مين ذا المجنون اللي يلبس زي كذا بكامل القوى العقلية يجي هنا؟ والله انا ما ادري الصراحة هذا. طيب انت ايش تبغى؟ اوكي بمشي على فكرة.
اوكي. انا بنت. ايوه تمام. بنت. اوكي انتي ايش تبغين؟ اعجلي. ايوه انا بنت اسمي فاطمة. خلاص والله دير انك بنت تعلميني عن اسمك. اوكي يلا اعجلي. ايش تبغي؟ والله نسيتهم كان يبغون. ايوه روح جيب لك اكسجين. وانتي ايش تبغى من الاكسجين ده؟ لا بس روح جيبه. اوكي انا راح اجيب. السلام يلا. كل هذا رب الفلق. يوه ابوك شدت تحت المخيس. بابا ممكن سؤال؟ اي تفضل. الحين ممكن نعرف من ذا المجنون اللي جاي عندنا الحين؟ الله اعلم يا ولدي، بالسعادة لازم نروح نجيب. نسلك له. اوكي يا بابا ولا يهمك. ايوه حسبي الله جالس يتكلمون عليه الحين. حسبي الله عليك. عادي الحياة حلوة. اوكي رحت جبت لك سجين. يلا تفضل يا انتي. يلا امسك. اوكي انا ماشي. اوكي انا رايحة تمام. ابوك ذا يلا المحرج. يا انا اوف. اوكي يعني انا اخرتها يعني اصير بنت. طيب انا ماشي راجع. اوكي عاد ما في حل غير ان نرجع زي مكان وننقل من هنا نروح مكان ثاني. اوكي فكرة حلوة. يلا بروح وبشوف الوضع انه كيف. انتي اللي هناك. هذا في حاجة؟ ايش فيك تأخرت لك مليون سنة؟ لا انا جيتهم بقول لكم ان احنا نبغى ننقل من هنا. خير ليه؟ عشان هذا المكان مليان ناس حرفيا، وانا قبل شي عرضت نفسي موقف محرج عشان خاطرك انتي. عشان كذا يلا نمشي من هنا. يلا ننقلع خذوا ملابسكم ويلا ننقلع. اوكي تمام. يلا نمشي. يلا اوكي يلا روح. انا عندي مكان لك مرة رهيب. يلا نروح. خلاص يلا. A few moments later. اوكي جايز وصلنا لهذا المكان. انا طبعا اخترت ذا المكان، لقيته بالصدفة على الانترنت. المهم انت معنا بتسوي اشياء بقول من الاول. فهذا هو المكان المناسب اللي نسوي فيه التحدي. واحنا طبعا غيرنا ملابسنا ورحنا هنا يعني سريع. واللي يسأل طبعا كيف يعني الناس اللي الحين ما هم موجودين. طبعا الحين الساعة 6 الصبح، باقي يمكن 3 ساعات ولا ساعتين ويجون الجماعة الطيبة. فالله يستر من أي موقف محرج راح يصير اليوم. اي والله أنا مرة خايف متوتر من ذا الشي. اي والله أنا طول حتى أحس المزهرية وأنا بعد. لا عادي ولا يهمكم. المهم إن راح ننتظر على بال ما يجون الجماعة. يا أول ما يجون راح نبدأ التصوير. Let's go. حرام عليك، أنا آخر شي أكون حرية بحر ولازم أكون حرية بحر. حرام عليك يا أختي، حرام عليك. خلاص لازم هذا عشان تحدي بس. خلاص ننتظر لما الجماعة يجون ونبدأ في رحلة الإحراج. A few moments later. أوبا يجي. ما توقعت إن هذه الناس كلها راح تجي مرة واحدة. أيوة في الساعتين هذه نص القبيلة جت كلها منك. حسبي الله أنا كلها منك. اسكت انت، مو وقتك تتحسن. صراحة أنا جوعان باكل وانا الصراحة بس لازم امشي تحدي. بس الحين الناس صارت تناظر فينا. الله أكبر. ودعنا. أنا الصراحة ما عارف. أنا أوكي أنا بروح أنزل عند المياه لما يكون ومحضر عني. أوكي خليه يغرق. أنا ما عندي مشكلة. والله آسف لنا والله آسف لنا. طيب انتم اللي مطلوب منكم الحين انكم تتخيلون ان ما في احد غيرنا
تسوون نفسكم ما أنكم شايفين أي حاجة هنا. تمام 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 إن شاء الله تمام. أيوة تمام إن شاء الله. أوكي بس نفسي بقولك إني شايف حاجة. أوكي شوفي يا ميرا، شوفي هذول الناس المريضين كيف لابسين حريات البحر قدام الشعب كذا. والله ما أدري الصراحة، ما أدري أصلا هم جد حريات بحر ولا يستهبلون علينا ولا هم مجانين بجد. والله ما أدري الصراحة. أوكي أنا بروح أسألهم أنا الصراحة. أوكي روح اسأليهم. أوكي السلام عليكم. الحين ممكن أسألك سؤال؟ الحين أنتم جد حريات بحر ولا تسوي حفلة تنكرب ولا إيش؟ ولا كأني سامع حاجة أنا بشرد. شو صار بدي هربت. السلام انتي كنت تبغين بس ما أسأل إذا أنتم لا حرية بحر من جد ولا لا. لا احنا بس نصور فيديو عادي بس نصور. اوكي انا سلام. اوف والله الناس غريبين الصراحة. ايش قالوا لك؟ يعني رد عليك ولا ايش قالوا لك؟ قالوا الصراحة انهم يسوون مقطع. تعرفين ان الفيديوهات في اليوتيوب الحاجات دي خلتها عندهم جنان. اي والله صار عندهم جنان كلها من الفيديوهات هذه. اي والله. اوكي ما راح اتخطى الموقف اللي صار. اي كلنا ما راح نتخطى، ما عليك ان شاء الله نتخطى في المستقبل، يا رب نتخطى. وعلى الموقف المحرج اللي صار قبل شوي، لازم نتحمل احنا كلنا بس عشان المقطع. انتم مش فيكم مصدومين كذا؟ لا ما احنا كلنا بعد ما راح نتخطى. هي ما راح نتخطى ان شاء الله، لا اقصد ان شاء الله نتخطى. ايه انا الصراحة ما توقعت ان مع مرور الوقت صراحة الناس تناظر فينا زي كذا. انا ايش دخلني كلها منك، هي فكرتك انت يا لما. حسبي الله عليك يا اخي. اوكي خلاص عادي نعتبر من وضعنا الطبيعي ولا كأنه صار حاجة. الصراحة أنا مستغرب أكثر بنتين مركزين علينا. البنت أم شعر أزرق من قوة الخوف كلش. البنت أم شعر أزرق والبنت الثانية من شعر أحمر. والله إنهم بنتون صدق، ما أدري إيش فيهم مصدقين نفسهم كذا. يا ربي ولا متوتر. خلاص لازم نستنى شويتين وخلاص شوي وينتهي التحدي خلاص لازم نستنى. خلاص يا أختي في الله خلص التحدي. شو اسمه خلاص المفروض إن الحين خلص التحدي. أنا أقسم بالله ما أعرف كيف أتنفس من كثر الإحراج. خلاص شكرا. الحين المفروض موعد التحدي خلص الساعة كم؟ توقع الساعة 12. خلاص المفروض الحين ننهي التحدي. المفروض ان الحين التحدي خلص من زمان، وانا اقسم بالله كرهت الماي. خلاص ما عاد راح اطلبها مرة ثانية، خلاص كرهت جدها. خلاص المفروض الحين ننهي التحدي. اوكي تمام. اوكي جايز المفروض ان احنا الحين ننهي المقطع هنا. وانتي لسه شايل الملابس معك لسه باقي تبغينها مرة ثانية؟ بخليها معاي، عندك مانع؟ اوكي خلاص ما المهم هذه يبغى ننسى. المهم كذا المفروض احنا نروح البيت عشان ننهي المقطع. خلاص اصلا كفاية حراج لنا هنا. يلا نروح البيت، ننقل البيت. يلا نروح السيارة. طيب انتظروني اوكي معلش يلا ماشي. A few moments later. اوكي جايز كذا كنا خلصنا وصلنا لنهاية الفيديو اقصد، فلا تنسون اللايك وبس. هذا أكثر تحدي أنا جربت فيه الصراحة. اي والله كل مرة تخطى اللي صار فعلا. وانتي لسه محتفظة بدا اللبس عشان بعدين أذكر اللي صار اليوم، عشان كذا بخليه فوق. اوكي فيا مع السلامة.